السلام عليكم الخوت، ça va بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. المهم اليوم راه جبتكم من واحد البلايص هنا في بولندا على حسب التقضيه. يعني شي واحد مثلا ساكن في بولندا، راه بيدرونكا راه معروفه، اي واحد هنا ساكن في بولندا حتى البولنديين، هذا ارخص مركز تجاري في بولندا على حسب التقضيه ديال الدار واي حاجة كتعلق بحال قلتو. مثلا حنا عندنا داك مرجان، هما عندهم بيدرونكا، والناس اللي كاينين هنا كنصحهم باش يتقداو في هاد البلاصة هادي، وان شاء الله راه ندخلوا ليها دابا ونوريكم les prix كي دايرين تما. يلا نتلاقاو لداخل. بيدرونكا هذه هي اللي قلت لكم، هذا هو اشهر بلاصة تقدى فيها في بولند وارخص بلاصة تقدى فيها. Without money. هو ماندارين ديال المغرب الخوت، made from Morocco. Morocco داير 10 زلاتي. وهاد المطيشه حتى هي الخوت راه ديال المغرب، ازيرو من ايت ملول بالضبط. الناس ديال اكادير راه جاية هادي من اكادير، من اكادير حتى لبولندا. وبالنسبة للخضره كاينه بزاف ديال الخضرة هنا، كتلقى ماشي الخضرة، ال dessert الاكثرية كتلقاها ديال المغرب. Other parts? Okay. ديال الكريسماس على حساب bonne année الكريسماس وداكشي كامل. اي store كتدخل كتلقى فيه عامر بالشكلاط، هادشي كامل شكلاط، وال store كامل بحال هكا. وريتكم غير شوية من بزاف. الناس اللي ساكنين في بولندا الخوت ولا في اوروبا بصفة عامة ننصحكم تاخذوا هذا، الصراحة واعر، داير بحال رايبي ديال البلاد، بحال ما كاينش فرق بين هذا وبين رايبي. وهذا حتى هو راه كاين في اوروبا كاملة. شي واحد الا ما كانش عارف هذا ننصحك تاخذو، خذ ليه شي screen دابا وخذو وتفكرني، الصراحة واعر بزاف، داير بحال ال saumon. الدقيق كيتباع هنا بالكيلو، كيلو ما يمكنش ليك تاخذ 50 كيلو بحالنا، وكيلو داير 2 زلوتي و30، يعني تقريبا 5 دراهم، 5 دراهم للكيلو. هادي البلاصة ديال الخبز الاخوان، صراحة احسن خبز كناخذو هو هذا. دابا نيت راه داير les promotions 6 البياسات كتحسب غير 60 65 سنتيم الوحدة، بحال قلتو درهم، درهم ونص الوحدة. Can you record me? No, 50. Ah, okay. Sorry. هو الخبز ديالنا ناضي كناضي. اول مرة نلقى كباب في بيدرونكا، هذه اول مرة نلقى كباب هنا وجديد، يلاه جابوه داير 40 درهم. شحال من غرام كاين هنا؟ 300 غرام. ديما كناخذها هنا، ماشي دوك الصغار صراحة، كروفيت كبيرة بزاف راكم. mais الكروفيت هي شوية، هي اصلا راه غالية في اي بلاصة مشيتي ليها، دايرة 30 34 60 60 70 75 درهم، 75 درهم اللي دايرة نص كيلو، 75 درهم. المهم normalement خاص تكون هنا غالية وتكون عندنا في البلاد رخيصة، حيت حنا اللي كنصدروها، mais العكس رخيصة هنا وغاليه في البلاد. وهادي راه ماشي ديك الكروفيت المقموعه، هادي راه كروفيت كبيرة. Let's go. المهم هادشي ديال راكم عارفين، هادو من ارخص الحوايج هنا في بولندا. 6 البياسات كتلقاها ب 6 7 دراهم، 6 ديال البياسات ب 7 دراهم. هادشي ما باغي حتى واحد هنا صراحة، حيت هما كيصايبوا هادشي غير هنا. كما كتشوفوا 3 ب 6 ديال البياسات، 8 2 4 6 8 ديال البياسات ب 3. بطاطا فابور. خوت راه باقي كنتقداو، ان شاء الله فاش نتقداو هادشي كامل غنوريكم شنو تقدينا وبشحال، وغنوريكم شحال ديال ال promotion غيعطيونا، حيت كاين عندنا الكارطه ديال هاد store هادي. ديما الكارطه كتحيد لك واحد 20% في التقضيه، 25%، وغنوريكم شحال غينقصوا لينا في هاد الشيء هذا. اول مرة نشوفها في بيدرونكا، اول مرة صراحة. خديتهم كاملين، خديت هادي وهادي وهادي، خديتهم في واحد store روسمان، راه الناس كيعرفوا اللي ساكنين هنا، وحتى في المانيا راه فيها روسمان. واول مرة نلقاه في بيدرونكا هو اليوم. الصراحة عندي هاد ال collection كاملة، عندي بارفيوم واعرة ديال الجاكوار، هادي ديال made in France، yes made in ديال فرنسا الجاكوار. المهم شي واحد كان هنا ننصحك تاخذ هادي، surtout الزرقاء ولا الصفراء، هادي ديال الحامض واعرة بزاف. ناضيه جوج بياسات، وحده فابور. Two and one. One for free. And price of this? What is price? Five. I think five, yes? Yeah. No. Five. Three. Yes. Three. 3 زلوتي البياسة، ولا خديتي جوج كيعطوك وحدة فابور، donc 6 دراهم البياسة، 6 دراهم. Oh, cheap. Okay, good one. هادي déjà درت فيديو عليها، هادي صراحة أحسن شوكولات بالنسبة ليا هي هادي في بولند، هادي ماركة بولندية هي معروفة في أوروبا كاملة. ميرسي واعرة، فيها بزاف ديال ال flavors، كتختار شنو وحدة بغيتي. دايرة 13 زلوطي اللي هي شي 30 درهم واقيلا، 10 20 25 درهم 30، داكشي اللي دايرة. وماركة ألمانيا ومعروفة، معروفة فين ما مشيتي غتلقاها. الزيتون على حسب الطاجين ديما كناخدو من هنايا، داير 5 دراهم، 2 دراهم، 2 زلوطي، 5 دراهم تقريبا. خدو هنا على حسب la salle. هذا ديال الشوفان، الشوفان مخلط بال dessert، الفواكه الجافه. دايرين الا خديتي واحد ثاني كيكون ب 40%. How much for one؟ 11. هذا فيه كيلو كما كتشوفوا ب 11 زلوطي، تقريبا 24 درهم، 2 اورو شي حاجه. وإلا خديتي الثاني كتحسب ب 40%، donc 2 كيلو رخيص بزاف. I will take one from this and the other one. Okay, sorry. Or two the same. Or two the same? Okay, I will take two the same. Two the same. الروايح صراحة واحد الريحة كتضرب هنا راه ما يمكنش، حيت هادشي عامر بالروايح، ومع الدخلة ديال هاد la partie هادي كتشم الريحة. هادي ديال اديداس دايرة 20، 5 اورو. كاين هادو، كاين هادو، هادي déjà خديتها 19 زلوطي، يعني تقريبا 25 درهم. وكاع les prix كما كتشوفوا راه بالحمر، كلشي promotion. You look for, you find it or not yet? وكاين هاد ديك ستار حتى هي déjà خديتها، او دايرة انا خديتها ب 20، كانت promotion فاش خديتها، دابا ولات 30، ولات ب 30، donc 30 زلوطي، donc 65 درهم واقيلا، 30 60 تقريبا 70 درهم اللي دايرة دابا. دوف ومن لا يعرفه. قداش الخوت؟ داير 3 زلوطي اللي هي شي 6 دراهم ولا 5 دراهم. هو الافوكادو 15 درهم، 5 زلوطي. صراحة les prix كما كتشوفو normal، ما كاينش شي حاجة غالية. Robisz małe lub średnie zakupy i płacisz kartą? هادي la partie ديال البروتين، كاين بحال هاد البروتين داير 50 زلوطي، فانيلا SPA حتى هو ديال الشوكولات 50 زلوطي اللي هي 150 درهم. المهم ما عرفتش الفرق بيناتهم، الناس ديال ال workout هما اللي يفهموا هادشي. كاين هذا حتى هو مغنيسيوم داير 30 زلوطي. صراحة les prix كاين بزاف ديال la partie ديال ال sport بحال هكا. الكريسماس دايرين فيهم بحال الكاش ديال بحال les caches، ودايرين فيهم des cadeaux. صراحة ناضي هادشي كامل، les cadeaux ديال الكريسماس. وماشي اللي قالت الخوت خديتو. الخوت يلاه خديتهم، qualité واعره. مع دابا الثلج خديتهم ب 20 زلوتي اللي هي 5 اورو. Let's go. هي مطيشه اللي قلت لكم الخوت، راه ازيرا من تما لهنا. الخوت راه خدينا هادشي كامل اللي كتشوفوا، عامرة من الجناب، عامرة من كاع القناط. دابا نوريكم les prix، نمشيو نخلصوا دابا ونقول لكم ال prix ديال هادشي كامل. Will you go to pay? Thank you. You came in perfect time. الخوت صراحة راه شارجية فيها التقضية ديال يعني مدة ضرب فيها شحال، وديما كنديرو بحال هكا، يعني كنتقضاو مرة واحدة وكتجمع كلشي داكشي اللي خاصك. وبطبيعة الحال خاص تكون عندك ديك الكارطة ديال Biedronka، ديما ديما يعني كنقصوا لك الصراحة بزاف الخوت. نوريكم شنو نقدر نوريكم هادشي كامل ب les détails اللي خدينا، ونوريكم شحال خلصنا. We pay 600. Yes. هي la facture خلصنا 616 زلوتي اللي خلصنا. With card we got minus 50. وبالكارطة minus 50. هي rabat promotion. Rabat. وإلا ما كانش عندك مثلا كارطة Biedronka راه غتخلص هاد 50 زلوتي. 50 زلوتي هي 15 اورو، 15 اورو اللي هي 150 درهم. Donc انت درتي واحد ال saving ديال 50 زلوتي. وبعض المرات الخوت راه ماشي 50، بعض المرات راه كينقصوا لينا 100، 120، 80، 90 على حسب التقضيه، وهاد المرة 50. Mais بعض المرات راه كينقصوا حتى كما قلت لكم كينقصوا بزاف 90، 100. والكارطه Biedronka راه very. Can you show me this card Biedronka؟ نوريكم هاد الكارت هادي. شي واحد كان ساكن في بولند ما خسر والو، تمشي عند هذيك اللي كاينه في la caisse، تقول لها عطيني كارطه Biedronka بحال هادي، كتدخل l'application، يعني كتدخل les informations ديالك، نمره التليفون، صافي ديك الساعات راه هادي باش كتقطع. وحتى هادي الا نسيتيها في الدار مثلا راه كتعطيها غير نمره التليفون صافي، ما تحتاجش كاع تجيب هادي الا كانت عندك، تعطيها غير نمره ديال التليفون. المهم هذا هو ال plan الخوت، هادشي اللي كاين الصراحة. هادشي ديال التقضيه هنا كنصح اي واحد ساكن هنا يتقدى في Biedronka حيت رخيصة بزاف. هادي راه ماشي اشهار، انا كنقول لكم داكشي اللي كاين، وراه شاركت معكم غير واحد شوية من les prix لداخل، حيت خاصك تعرف يعني خاصك تركز شنو غدير للدار كذا كذا. ما صورتش لكم كلشي، mais الصراحة les prix يعني raisonnables، les prix ماشي رخاص بزاف وماشي غاليين بزاف. وتقضيه بحال هكا في البلاد راه تخلص عليها واحد بلا ما نقول لكم. في البلاد اخر مرة مشيت راه كنتقضى غير sachet بحال هادي في مرجان كتخلص 700 درهم 800 بحال هكا. هادي فاش كتشوف كتخلص 800 درهم تقضيه بحال هادي. راه وريتكم ال ticket، donc راه normal. يلا الخوت.